السلام عليكم. معكم الاستاذ عادل في واحد الفيديو جديد ديال الدرس ديال ستاتيستيك. كنا درنا الفيديو الاول شفنا فيه الفوكابيلير والامور اللي تنستعملوا في هذا الدرس هذا. دابا غادي نديروا حاجه وحده في هذا الفيديو هذه، غنهضروا فقط على لا مويان دين سيري ستاتيستيك. كومون كالكيلي لا مويان دي سيري ستاتيستيك دون تو لي كا، يعني عندنا بزاف ديال لي كا. نقدر نعطيكم ثلاثه ديال لي زيكزومبل. بهاد ثلاثه ديال ليزومبل غادي نمشيو بنفس الطريقه، غادي نبقاو نعاودوا ونحسبوا. بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم غادي يخص التلاميذ ديال الثالثه اعدادي والثانيه اعدادي دولي، بجوج بهم، الثانيه والثالثه. الاولى اعدادي ما عندهمش هاد لا مويان دين سيري ستاتيستيك. اول خطوه دائما تنبداو بلا ديفينيسيون. غادي نشوفوا لا ديفينيسيون شنو فيه وناخذوا المثال واحد ليكزومبل باش نطبقوا فيه لا ديفينيسيون. في لا ديفينيسيون عندنا la moyenne d'une série statistique est obtenue en divisant la somme des valeurs des caractères par l'effectif total. Donc باش نلقاو هاد la moyenne des caractères تنجمعوا كاع لي كاركتير اللي عندنا وتنقسموهم على الفيكتيف توتال، تنقسموهم على الحصيص الاجمالي. الفيكتيف توتال هو الحصيص الاجمالي. غادي ناخذ واحد المثال بسيط اللي نستعملو ومن بعد نشوفوا هاد الميثود اللي عندنا تنستعملوها اكثر من ديفينيسيون. دائما في الرياضيات تنستعملوا بروبريتي ولا ميثود ولا شي حاجه تنستعملوها اكثر من تنستعملوا لا ديفينيسيون. نشوفوا اكزومبل 1 نستعملوا فيه لا ديفينيسيون. عندنا في اكزومبل 1 وهذا كامل نتوما تديروا تحسبوا النقاط ديالكم. تلقى التلميذ تيقرا تيقول جبت الفرد الاول قدام الفرد الثاني كذا، تيبغي يحسب المعدل ديالو. هذاك راه لا موين تاعو. دونك عندنا ادم اوبتوني لي نوت سويفون دون لي دوفوار دو ماتيماتيك. ادم دوز 4 ديال الفروض. ادم واحد التلميذ دوز 4 ديال الفروض في الرياضيات. هادو هما النقاط اللي جاب. الفرد الاول جاب 13 ومن بعد جاب 19 ومن بعد 8 ومن بعد 20. ادم بغى يعرف شحال عنده، شحال غادي يكون عنده في النتيجه، يعني شحال عنده في لا مويان ديال ماتيماتيك. صافي. دونك غادي نحسبوا لا مويان دو ادم ونطبقوا عليها هاد لا ديفينيسيون. صافي. نديرو لا مويان نحسبوها هكا، نديرو ايكال. ها هو. فعندنا في لا ديفينيسيون شنو يقول لك؟ تيقول لك في لو دينوميناتور في المقام شنو خص يكون عندنا؟ خص يكون عندنا الفيكتيف توتال. اذا فيكتيف توتال شنو هو الفيكتيف توتال؟ هو شحال كاين ديال الفروض، شحال دوزنا ديال الفروض. دوزنا 4 ديال الفروض. صافي. دونك لان هاد 13 هادي الفيكتيف ديالها هو 1، 19 جابها واحد مره الفيكتيف ديالها هو 1، 8 جابها واحد مره الفيكتيف ديالها هو 1، و20 جابها واحد مره. اذا نديرو 1 بلس 1 بلس 1 بلس 1 هي 4. اذا عندنا هنايا في الدينوميناتور عندنا 4. هذا هو الفيكتيف توتال. صافي. اذا في لو نيميراتور في البسط شنو تنديرو هو فين هو لا سوم دي فالور دي كاركتير. شنو هما لي كاركتير اللي كاين هنايا؟ كاين 13 لا سوم ديالهم الجمع ديالهم، كاين 13 كاين 19 كاين 8 وكاين في الاخير كاين 20. دونك تنديرو لا سوم ديال 13 بلس 19 بلس 8 بلس 20 ça donne 60 divisé par 4. 60 divisé par 4 ça donne 15. دونك هاد لا مويان ديال ادم نقدروا نسميوه مثلا x ايكال 15. صافي. هادي طريقه بسيطه ملي تيكون عندنا واحد سيري ستاتيستيك بسيطه بزاف. هذه هي الطريقه باش نحسبوا لا مويان دين سيري ستاتيستيك. دابا ناخذوا دوز اكزومبل وخد اخرين. خدينا اكزومبل 1، نشوف اكزومبل 2 ملي تيكون عندنا سيري ستاتيستيك شويه كبيره. صافي. دونك كاين في هاد اكزومبل 2 كا دين سيري ا كاركتير ديسكري. شنو تنقولوا كاركتير ديسكري؟ هو داك الميزه ملي تكون عندنا الميزه منفصله، يعني عندنا 17 بوحده الميزه 17 ومن بعد كاين 18 ماشي اسقي مع بعضياتهم، كاين 19 وحنا غاديين. صافي. ومن بعد نشوفوا كا دين سيري ا كاركتير كونتيني. ديك الساعه نشوفوا كونتيني تيكون عندنا دي كلاس ومن بعد نشوفوها في ليكزومبل 3. صافي. دونك هنايا فواسي لاج دو 32 جوار بور ان تورنوا. عندنا واحد تورنوا فيها 32 لاعب، هذا السن ديالهم. نشوفوا الميثود كيفاش نحسبوها ونرجعوا لهنا. فهاد الميثود شنو عندنا؟ عندنا لا مويان شنو هو؟ سوم دي برودوي دي فالور بار لور فيكتيف
ديفيزي بار فيكتيف توتال. اذا تنديرو لو برودوي، تنديرو الجداء ديال لي فالور دي كاركتير فوا لي فيكتيف، تنجمعوهم ومن بعد على ما تقسموهم على فيكتيف توتال. اذا شنو كاين هنايا؟ تنديرو بالدارجه، حنا نقولوا بالعربيه تنديرو الميزه في الحاصيل زائد الميزه في الحاصيل، وحنا غاديين حتى في الاخير تقسموهم الحاصيل الاجمالي. الا بغينا نستعملوهم بحال ليكزومبل 1 تنقولوا هاد 17 كاينه واحد المره، اذا تنكتبوا 17. الا بغينا نديرو ليكزومبل 1 17. من بعد هنايا عندنا 18 شحال كاينه 4 ديال المرات. اذا شنو اللي المفروض الا بغينا نستعملوا ليكزومبل ا ولا بغينا نستعملوا الديفينيسيون؟ خصنا نكتبوا 18 بليس 18 4 فوا، يعني 4 المرات بليس 18. حنا باش نتفاداو هاد 18 بليس 18 بليس 18 شنو تنديرو؟ 17 كاين واحد المره تنديرو 17 فوا 1 بليس 18 فوا 4. راه هو ميم برانسيب، ولكن الطريقه ديال الحساب تتبدل هي نفسها. 18 كاين 4 المرات، يعني خصني نحسب 18 4 ديال المرات، و19 خصني نحسبها 3 المرات، وحنا غادي صافي. دونك دابا غادي نستعملوا هادشي اللي كاين في الميثود. في الميثود تقولنا بان لا مويان كي تنديرو نحسبوه، حنا نكتبوه هنايا لا مويان، نكتبو لاج مويان، السن المتوسط، لاج صافي مويان ديال هاد الفريق ولا ديال هاد ليكيب ولا لاج مويان اي. حنايا نرجعوا لهاد السطر ونسميوه اكس باش خدنا بلاصه اكس. تنديرو هنايا واحد الكسر كبير. عندنا في لو ديميناتور في المقام تنديرو الفيكتيف توتال. هاد الفيكتيف توتال كي تنديرو نلقاوه خصنا نديرو لا سوم دي فيكتيف 1 بلس 4 بلس 3 الى اخره. ولكن هنايا مثلا في هاد ليكزومبل هذا عطاونا الفيكتيف توتال. الفيكتيف توتال هو نومبر دي جوور، شحال كاين عندنا ديال لي جوور؟ عندنا 32. اذا نكتبو هنايا 32. بغينا نتاكدو نولي نجمعو هادو خصهم يعطيونا 32. دونك هنايا طبقنا القاعده تقول لك سوم دي برودوي دي فالور بار لور فيكتيف، يعني نديرو 17 فوا 1. هاد 17 كاين واحد مره بليس 18 فوا 4. 18 كاينه 4 فوا بليس 19 فوا 3 صافي. بليس 19 فوا 3. هاد بليس هادي نديرها بواحد كولور ديفيرون باش تبان نفرقو ما بين بليس ولا ملتيبليكاسيون. دونك غادي نكمل. اذا شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ بليس 20 فوا 3 بليس 20 فوا 3. واخا هاد بليس هادي نديرها بكولور ديفيرون باش تبان. هاهي بليس هنايا عطاني بليس 21 فوا 3. ها هي غادي نديروها هنايا. شوف شي خدنا هاد بليس 21 فوا 3. وصلنا بليس 22 فوا 3 تكون هنا بليس 22 فوا 3. غادي يبقى لنا بليس 23 فوا 3. ديك الساعه نشوفو كيفاش نكملوها. واخا انايا غادي نكمل. وصلت 21 فوا 3 22 فوا 5 بقى لي 23 فوا 7. بقات لي وحده نديرها الفوق. نتوما كملوها بنفس السطر في نفس السطر، ضروري نكملوها في نفس السطر. غادي ندير هنايا بليس 24 فوا 6. اذا هادشي اللي كاين في لو نيميراتور. دابا غادي نحسبو. غتستعملوا الآلة الحاسبة مباشرة كتبوا النتيجة اللي تخرج لكم في لو نيميراتور، ماشي تحسبوا تكتبوا 17 فوا 1 تكتبوا هنا 17 تكتبوا هنايا عاوتاني النتيجة. هنايا النتيجة ديالها سيروا كتبوا النتيجة مباشرة ديال كلشي اللي خرج الفوق. أنا ديجا حسبت هادي قبل، غادي نكتب أنا مباشرة النتيجة ديالها. واخا ها هي 784 ديفيزي بار 32 كنت حسبتها قبل. دونك اكس ايكال في الاخير غادي يخرج لي اكس ايكال 21,375. هنايا واحد الملاحظه، واحد غومارك بسيط، هو ان هاد لا مويان خصو يكون محصور ما بين هاد اصغر كاركتير، اصغر قيمه واكبر قيمه. ما يمكنش حنايا لاج مويان. هنايا عندنا اصغر لاج هو شكون هو 17 واللي كبير هو 24. وخرجنا مثلا كبير على 24. لا حسبنا لاج مويان مثلا خرج لي 25
ولا 26 تعرف بان خطا. مثلا ولا لاج موين خرج لي مثلا 16 ولا 15 تعرف بان خطا. خصو يكون اونتر هذا 16 ولا 17 خصو يكون يخرج ما بين 17 و 24 شي حاجه ان نومبر اللي بيناتهم. مثلا هنا يخرج لي 21,375. بعض المرات تنسمعوا هذه تنسمعوا بان مثلا واحد ليكيب واحد الفريق لاج مثلا تنقولوا فريق شاب يعني عندهم لاج صغير. ما تعنيش بان الفريق كامل صغير. يعني مثلا لاج ديال واحد الفريق مثلا هو 21 ما تعنيش بان جميع اللعابه عندهم 21. يقدر يكون واحد عنده 40 يقدر يكون واحد عنده 15 ولكن تنحسبوا لاج موين يعني اللي المتوسط ولا المعدل ديال السن ديالهم اللي يقدر مثلا الا وزعنا هذا السن هذا على جميع اللعابه وجمعنا السن ديالهم كامل غادي يخرجنا كيف بالضبط. صافي دابا بقى لي في هذا لا فيديو هذه بقى لي اكزومبل 3 اللي غادي نشوفوا فيه كا دين سيري ا كاركتير كونتيني. شفنا في ليكزومبل 2 كا دين سيري ا كاركتير ديسكري. دابا نشوف في اكزومبل 3 كا دين سيري ا كاركتير كونتيني. ناخذ واحد ليكزومبل ونشوفوا كيفاش شنو الفرق ما بين كاركتير ديسكري كاركتير كونتيني. La répartition des tailles T des élèves de la classe A, عندنا شي كلاس ما بغيناش نسميو كلاس دو دوزيام اني ولا ديال تخوازيام اني سمينا كلاس A مجهول اي دوني با سو طابلو. حسبنا الطول ديال التلاميذ ديال واحد القسم وعطينا النتائج بهاد الطابلو هذا. اذا في الطول ملي تنبغيو نحسبوا لا طاي ديال لي زيليف ما نقدروش كل واحد نكتبوا لا طاي ديالو. اذا تنجمعوهم في لي كلاس. اذا الكلاس الاول ماشي هو هذا الكلاس هذا تسموهم بحال بالعربيه تنقولوا اصناف. هو ما بين 11 سنتيمتر ما بين 140 و 150. الكلاس الثاني ما بين 150 سنتيم و 160 ما بين 160 و 170 ما بين 170 و 180. صافي دونك التلاميذ اللي الطول ديالهم محصور ما بين 140 و 150 هما 7 إليف. هنايا هي واحد الملاحظه في هاد لا كلاس هذا مثلا تي ركز معايا هنايا تنديرو هنايا او ايكال وهنايا تنديرو ستريكتومون. علاش تنديرو ايكال وهنايا تنديرو ستريكتومون؟ لان دابا نفترضوا عندنا واحد التلميذ لا طاي ديالو هي 150 بالضبط. نفترضوا عندنا هنايا او ايكال وهنا كذلك كاين او ايكال. تنقولوا هاد التلميذ اللي عنده 150 بالضبط واش غادي نسجلوه في هاد لا كلاس هذا ولا في هاد لا كلاس غادي نحصلو. اذا داكشي باش نتفاداو هذا المشكل تنديروا هنايا قطعا ستريكتومون وهنا تنديروا او ايكال. صافي هذه باش نفرقوا ما بين هاد لي كلاس. لي كلاس ترمزوا لهم بهذا الرمز هذا ولا بعض المرات ترمزوا لهم بهذا الرمز هذا. تنديروا هنايا واحد لانتيرفال تيكون هنايا بحال هكا تيكون فيرمي وهنا تيكون اوفير بهذه الطريقه. صافي هذه هي الطريقه باش نكتبوا لي كلاس. هنا ملي تيكون عندنا كا دين سيري كونتيني سيري ستاتيستيك كونتيني. ملي تكون ديسكري تيكون لنا غير ارقام تيكون لنا 5 على 7 ما تيكونش عندنا دي زانتيرفال ما تيكونش عندنا دي كلاس. صافي دونك هنايا اول خطوه باش نحسبوا داك لا موين لان ملي تيكون عندنا ديسكري تنديرو الفيكتيف فوا الكاركتير. دابا هنايا الفيكتيف هو 7 فوا كاركتير واش غنكتبوا 140 ولا 150 تيوقع لنا واحد المشكل. نتما تنحتاجوا واحد الحاجه سميتها سونتر دو كلاس. اول خطوه غادي نعوضوا داك الكاركتير غادي نعوضوه بالسونتر دو كلاس. السونتر دو كلاس كي تنديروا القلب ملي تيكون عندنا كلاس بهذه الطريقه عندنا هنا ا هنا تي مثلا هنايا بي لا كلاس مكتوب بهذه الطريقه. السونتر دو كلاس هو العدد الصغير زائد العدد الكبير مقسوم على 2. اذا السونتر دو كلاس هو ا بلس بي ديفيزي بار 2. اذا هنايا عندنا 140 140 هاد 140 بلس 150 ديفيزي بار 2 يعني هو العدد اللي كاين بيناتهم في الوسط بالضبط. حنا نقدروا نديرو غير بالملاحظه شنو هو العدد اللي كاين ما بين 140 و 150 اللي كاين في الوسط بالضبط هو 145. العدد اللي كاين بيناتهم بالضبط هو 145 وترى حسبنا في آلة حاسبة 140 بلس 150 ديفيزي بار 2 حسبناها تعطينا 145. دونك اول خطوه تنحسبوا هاد لي سونتر السونتر ديال هذا 150 هنا يعطينا 155. هنايا ما بين 160 و 170 غيكون عندنا 165. ما بين 170 و 180 غيكون عندنا 175.
175. صافي دابا عرفنا السونتر دو كلاس واللي هو يلعب الدور ديال لو كاركتير اللي كاين في السيري ستاتيستيك ديسكري. صافي دابا بغينا نعرفوا واحد الحاجه مازال مجهوله هنايا، عندنا لي زيليف، حنا ما عرفناش هاد لي زيليف شحال العدد ديالهم، اذا خصنا نعرفوا الفيكتيف توتال. الفيكتيف توتال اما نحسبوا هاد ليفيكتيف هادو ولا نعمروا غير الجدول. ملي تنحسبوا هاد الفيكتيف كيميلي ملي تنبقاو غاديين اخر خانه تيخرجنا فيها الفيكتيف توتال. اذا غادي نعمر هاد الخانه هادي، قلنا الفيكتيف كيميلي راه حنا درناه في الفيديو اللي قبل، الاول تيبقى كما هو 7 بليس 12 يكون عندنا 19 بليس 8 شحال هي 27 بليس 3 غتكون عندنا 30. دونك الفيكتيف توتال هو 30. دابا غادي نحسبوا لا تاي مويان. صافي يعني الطول المتوسط ديال هاد التلامذ هادو، شحال الطول التقريبي المتوسط ديالهم. صافي مويان الطول المتوسط ديالهم نسميه اكس مثلا. تندير واحد الكسر يكون كبير. هنا عندنا في لوديناتور في المقام تيكون عندنا الفيكتيف توتال، الفيكتيف توتال اللي كتبتو بالاحمر هو 30. هنا في لو نيميراتور تنديرو كنا قبل كنا تنديرو الفيكتيف هو الكاركتير، دابا لا عندنا الفيكتيف هو لو سونتر دو كلاس، هادو هما لي كلاس لو سونتر ديالو. دونك غنديرو هنايا 7 فوا 145 غادي ندير بليس غادي ندير بليس 12 فوا 155 بليس 8 فوا 165 غنديرو بليس شنو بقى تما 3 فوا 175. غادي تحسبوا ديريكت هاد لو نيميراتور شحال فيه. انا ديجا حسبته، غتحسبوه ديريكت هو 4720. غتقسموه على فيكتيف توتال اللي هو 30، نقدروا نختزلوا هاد 0 مع 0 ولا نحسبوا ديريكت مباشره. غادي يعطيني 157.33. الملاحظه دائما خص يكون هاد لا تاي مويان تكون ما بين البتي تاي هادي التاي الصغيره كاع وهاد لا كغون تاي. صافي هاد الكبيره هادي يعني ما يمكنش مثلا كون لا تاي مويان تكون فايته هاد 180 ولا اقل من 140، يعني خصها تكون بيناتهم. دابا في هاد الفيديو هذا شفنا فقط لا مويان، من بعد الفيديو الاخر نشوفوا حوايج اخرين. هاد الفيديو خاص بالسنه الثانيه والثالثه اعدادي. الى فيديو اخر ان شاء الله.